اذا كنتو بكربلاء وتحبون تطلبون اشياء جديدة، فانصحكم بهذا الترند اللي هو ترند الخريف، طلبوه وتحصلون الفنجان الكم هديه. وهنا كيكة الشيمنجة طعمها صدق خيالي، تجيكم فوقها الايس كريم وطبقات الكيك والكريمه. ومن المشروبات الجديدة بشي واو، نبديها اول شي بالمشروب النسائي تقدرون تقولون عليه اللي هو pink Spanish latte، موجود الحار وموجود البارد. واذا تشترون بقيمة 25,000 راح تدخلون قرعه وتحصلون كارت VIP بخصومات. ضروري تجربون مشروب ال colory sunset باناناس والتوت، طعمه يدرس. واكيد كريب شي واو الغني عن التعريف، mix لوتس واوريو كندر، جربوه ويا مشروب apple spicy حيل راح يعجبكم. وال milkshake cinnamon cool انصحكم به. واكيد شي واو وفر لكم الريوقات الصباحية من 8 الصبح لحد 12 الظهر من الكرواسون، واكيد بفترة الريوقات موفر لكم الشاي والقهوة. وهذا mini pancake مملح وفوقها اضافات الجبن والزعتر، لمسات كلش طيبة من شي واو. طبعا جلسات المكان كلش لطيفة، بها جلسات خارجية وجلسات داخلية، خصوصا بهذا الجو بهاي الفترة ضروري تجون الشي واو اللي عنوانهم كربلاء حي الحسين فرع القنصليه.